خسارة المنتخب المغربي امام منتخب السعودية كاس العرب قطر. كما كتلاحظوا الاخوان، ما كناش كنظنوا بلي غادي يخسر المنتخب ديالنا امام السعوديه. شوف شوف، صراحة الماتش راه كان عيان بزاف، ما يمكنش. يا ودي ودي على المنتخب، زعما قلنا غادي نربحو السعودية باش ندوزو الساعة. مشى الماتش. اش بان لكم الاخوان في هذه النتيجة؟ راه ما يمكنش. المهم الا وصلت حتى هنا راه باقي ما كاين الماتش، راه حتى نهار الاثنين، ولكن كنتمناو اننا نربحوا السعودية لان فيهم الهضرة بزاف وداكشي اللي داروا علينا. المهم الاخوان تلاقاو نهار الاثنين ان شاء الله ب2-0.